يمسجن عديم سلام تعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زحرنا يوم زينات بيزنس حيزة غريبة لخون مكتتالكم عديمة فلما سرعتي من ربح أتقال أوات أي عود سرح يكتب لي أب كتما سامرة أب من ربح أتقال استوافرت مراحيت سدرا جليسام كسب سبعة أتقال كم الرابح زجلت إذا مراحيت سدرا بمأخلاي كب شومون تشح كسب 25 تنشح أتقال نابعد عجا كم تقرب تزاريبا مسارحتنا تسفاي تادسه مستابعلت تمكروت عن حيت غيرلو كاب اندبت هدما كم صعب قاربي شمول يتكي انت لهون يبهال وردا سامره فلي بوتا دجن يبهال حمش تقولعيه راحت سدرايه بعليه لالي 4 دين حمش تطليه نيران تن حمش تطلي حتى لا بلعخو هملالخو صنيحن قالوا من تاي سامره مصي خصت على تاي همبيل خكتفري دحنا شغري وليله نطالي حمالالا لا ولدا لا وسخا كاو فتي وجن كاري جنت كاري بالتكارو هملالخو لا وسخا كاو بقى طعم بغيره حتى لا قالوخو فركسا لمصاخو فركسار كاشينر شعيتو قال طعمان خيدن طعمان بالخدا سال اندق عيبيه مالتي حمش تقولوا عيلن يبقات هذا سبعه كون اين بلقن ما خلاي حنتي ديان سلكالم اينس بقى مزوزني قيح عرحي زقيح عرحي زيا لا ادخل شو ما تشح شيء طيان هذه تمال بحمزالم قدم مالتي تلعبي مال على بقى خذ ندزو عويدي ولا فتني ولا خن اي حمشتي اسراي خلتي اسراي سلستي كوصي يسدد كو احد حد غزي كو بقى ودي رخصت ولا لمقال يسدد مو عم مقال شيء طبي مصليه اي خذ عمي فاشغا صرت شوعت وططو سديده مقاله شيء اللي مصي يسم مالتي حاوي القنني هذا 34 شيء طلني لا مظلوم حاجه كسر حلو الى بقى ناي غير كسر حلو الى لا امنو كون اللي تصيت الجبر خزل دحرس له ነገር يبليك سرحيه قصريح انا كاب صقم كناقف بقى الى الحس صبتني اون يو صبتني اون خذ انا قرقره غزي زنطال كفتنت علي شيء قرقره حدا 30 قرقره غزي ازي اوزي زبي كتداغون 5 راسخه كون خاخالت داغونوزي بقى زبي مص قدمسك منطيلنا كايدنا منطيلنا بقى مندر خلا يردينا يو القليو كاوزي من كغيره اوزي وغن كفح بيله قرقره غير كسرحلن كخالي صقا فلي بلا مخنيات طلي بقى الغالن استيت مچوتيا مچوت كلكات خوينه بقى بقرو ياتملس خلاي دما قاس انت بلخو زل مثالي حتى لا وي فركسات انت بلخو زقد مزي وسدي له بعلي بلعب ينصح طلي تحرمچوا عامت قلت غزيات ولد عامت قلت غزيان ولد ازيان خذ كالغرمك بخرمت وليدنس بغنوت وليدنس خذ له وليدني زي عامت قلت غزيات تولد طلي بزي بقى مچت يايله مريص ياي انا اللي قصالي لحاسو بقى زنطال زين سريح كلو سريح كاب صقم كناقف تدلي انا بوتا بقى انا هم منغست هم قالن اسيت متن ولدما هاماي خوينو سريحو كصقم كنغف لو خلاي دما بوتا يلحت بقى غدني خاليني نيو سرح عداغا اخلي شمتيه اخلي لا شمت خلنا غادي الرك قدم مالتيو او بقى بزح سواون አገወርኩን የርእየት ሳው ከዘስ ኢለ በቃ ምቸታስ ኢነሉ ቦታስ ኢነሉ ወሰን ኮይኑት ቦታ ሳው ሐሪገ የየ ተሰነ ቅሽን የንዩ ኤጀንሲ ሕብረት ስራሕ ማህበራትን ልምዓት ዕዳጋን ትግራይ ምስ ፕሮግራም ምጥንኻር ስርዓተ ምግቢ ብምትሕብባር ምስ መብዛሕትኤን አቅረብቲ ምሩፅ ዘርኢ መሰረታዊ ሕብረት ስራሕ ማህበራትን ዩኒየናትን ኣብ ቅድመ ምድላው ምእካብ ዝራእቲ ዘዳበ ስልጠና ተዋሂቦም ካብ ዝተፈላልዩ 4 ምሩፅ ዘርኢ መሰረታዊ ሕብረት ስራሕ ማህበራት ተሳተፍቲ ዝኾኑ ወገናት ካብ ዓውዲ ናብ መኽዘን ብዝብል ዝተባዝሐ ዘርኢ ናብ ዩኒየናት ንምቕራብ ድልዋት ምዃኖም ገሊጾም
ኣብ ትግራይ ዝርከባ ክልተ ዩኒየናት ካብ መሰረታዊ ማሕበራት ንዝተቐበልኦ ዝተባዝሐ ዘርኢ ብፅሬት ናብ ተጠቀምቲ ክባፃሕ ይሰርሓ ከም ዘለዋን ዘለወን ሕፅረት ገንዘብ ዕንቅፋት ከይኾነን ዝምልከቶም ኣካላት መፍትሒ ክገብሩ እቶም ተሳተፍቲ ሓቲቶም ሓላፊ ኤጀንሲ ሕብረት ስራሕ ማሕበራትን ልምዓት ዕዳጋን ትግራይ ኣይተ ገብረመድህን ሓጎስ ጠለብ ምሩፅ ዘርኢ ትግራይ ብትግራይ ክሽፈን መሰረታዊ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ክጠናኸራ ይስራሕ ከም ዘሎን ዘለወን ፀገም ብከይዲ ንምፍታሕ ከም ዝስራሕ ኣብሪሆም ከም ፀብጻብ ንስሓ ተስፋይ ካብ ወፃኢ ናብ ዝሓስክዎ ዜና ቢዝነስ እንትሰገር ድማ ናይጄሪያ 4.29 ቢልዮን ዶላር ዝግመት ወደባት ውልቃዊ ርእሰ ማል ንምምላስ ፕሮጀክት ኣጽዲቓ ይብል ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ እቶም ፕሮጀክትታት ኣብ ግዝኣት ክሮስ ሪቨር ዝርከብ ወደብ ዓሚቕ ባሕሪ ባካሲ ኣብ ደቡባዊ ምዕራብ ወደብ ዓሚቕ ባሕሪ ኦንዶ ከምኡውን ኣብ ዞባ ሰሜን ማእከላይ ፕሮጀክት ሓይል ማይ ካትሲና ከም ዝርከብዎም ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ ጸብጺበሎም ሰለስቲኦም ወደባት ሙሉእ ብምሉእ ብውልቀ ዘፈር ዝምወሉ ኮይኖም ኣብ ትሕቲ ቁፅጥርን ክትትልን ኮሚሽን ህንፀት መሰረተ ልምዓት ዝኣተው ምዃኖም እውን ተገሊጾም እዚ ምጽዳቕ ፕሮጀክት ምስ ፕሬዚደንት ተሃገር ቦላ ኣሕመድ ቲኒቡ ዝሓዞ ትልሚ ንተሳትፎ መንቀሳቐሲ ዕብየት ፕሮጀክታት ዓብዪ ግደ ከም ዘለዎ ድማ ተሓቢሩ ቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ ወሲኹ ከም ዝሓበሮ እቲ ፕሮጀክት ተወዳዳርነት ምፍጣር ዕድል ስራሕን ቀዳምነት ከም ዝህብ ዝገለጸ ኮይኑ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ካብቶም ዝዓበዩ ኣብ ናይጄርያ ናይ ውልቀ ርእሰ ማል ትሕተ ቅርፂ ሓደ ምዃኑ ድማ ተመላኺተሎ ንቢዝነስ ኢንሳይደር ኣፍሪካ ተወኪሱ ድማ መሳርሕትና ገብረ እግዚኣብሔር ገዳሙ ከም ዘዋደዶ زخبركم تملكتنا حزر ما كنتات شرفو تازر سرقان ختكتاتو ليكن قدكم سلام